سولف. باوع، شوف، اقول لك شغله. انا كنت بالجيش قبل. كنت طيار السرب. تعرف شنو السرب؟ اي. تذكر كرتون مورتون اللي يطلع ويا باباي؟ مورتون باباي. اي، كانت هاي البطات هيك يصيرن سهم من يطيرن. هذا سرب. قائد السرب شنو؟ انا اول بطه، او قصدي اول طيارة اللي قدام. اول بطه. اول طياره، مو انا اللي خبطت على مورتون. فيوم من الايام بالطيارة جيت افوت فوق منطقتنا، انا شلون عرفتها المنطقة مالتنا؟ كبلوعه مفتوحة بالركن. باوعتها بعدها مفتوحه، عرفتها منطقتنا، تقربت كان اشوف الحجية دشر هدوم فوق بالسطح. حجية باوعت بعد شوي، انا حسيت نفسي جوعان صاير دورك، كان انزل بالسطح. بالسايقه؟ لا، بالطياره. كان عندي F 16 غير بال 74، شك جديده، زينون، هورن بوش، تخبل، تايرات، كبات مال كراون، فد شي فد شي. تايرات ابو الخط ابيض. خط ابيض، ما تدري بي انا اغشك. لا يابا، كمل. وبقيت نزلت، الحجية كان تقول فززتني، مو طيارتي بدون صوت، شديت لها صلاصه جديده. نزلت تقول تغدينا على حسب الاصول، شو اذا ارتاح حسيت لبست الدشداشه، كان يدق التليفون. تجاوب؟ صدق شو تجاوب؟ وصلت من غير من هون الكلي، اغشك، احكي لك اياها بالمضبوط بالتفصيل. دفرها، ما اريد اروح. بس مور هسه كذبت عليك وجاوبت. لا، انا ثلاث مرات دق، يلا شاب يلا جاوبت. اسمعني، الو، كان يقول الو، القائد نبيل؟ قلت له نعم تفضل، من حضرتك؟ وشنو دا احكي بعنتك؟ انت تعرف من اتغدى ابوك ابدا انام. كان يقول لي قائد القوات المسلحة، قلت له شنو يعني؟ احكي لي. كان يقول لك الطيارة مال عدو فوق بيتك. قلت له قلت له شنو يعني؟ احكي لي، اجيب لك اياه عبد الجبار شنشن. ايه. عبد الجبار شنو؟ شنشن، شنيشن. ها، شنيشن. اي، هو نفس، مو هم اخوان بس عند الطابة قالوا يعني ترتيبات. تقول لي ولا اقول لك، كان اصعد فوق، كان اكف الدشداشه. شوف المرحلة، كفيت الدشداشه. باوعت الطياره، قلت له الله جابك، جاي على موتك. صعدت بالطيارة ادير سلف. تشغل عاد، تفضل تسولف. لحيت، قلت هذا الباتري، نزلت راس الباتري لاعبين بيه جهال مال جوارينا. استغفرك ربي، بين ما فتحت البنيد حطيت الخشبة البنيد شوي، عندي الهيدروليك مالته مو هالقد، سويتها اقول اشتغلت، بري بري بري، اشتغلت. اشتغلت، الحمد لله والشكر. ورا. مصعد؟ لا لا لا، عوف هذاك غيره. ورا لك عيني واريد اطلق الصاروخ، ماكو اطلاق. كان افتح الجامه، باوعت هيك، ماكو صاروخ. يابا هاي قاع ماكو صاروخ. بالطيارة ماكو صاروخ. سديتها، صفنت هيك شوية بيني وبين نفسي، تذكرت، قلت للولد المهندسين، قلت لهم شيلوا الصاروخ، اريد اغسل الطياره، خاف يزنجر. زين دخل الطيارة. لا لا. زنجر، دخل اروح. بس لحظه، غسلتها وراحت. باوعت هيك، شو اسوي للطياره؟ شو اسوي؟ كان اجيبها بصف هورنين على رماش، ثاني مجال خفف، نزل على التراب، اسمه وخر شوي على صفحة على غيره. على شنو؟ لا لا لا، مو على القناه، مفتوح الجو. صار اطلق وعلى الجو، تعرف شنو معناها؟ على الجو. صار اطلق بصفة، باوعت هيك عليه، وجهه هذا مال خليجي. وينه؟ تشوفه؟ ذاك وين؟ العفو، بالطيارة. باوعت عليه بصفة، قلت له جداحه يا الاخو، سويت له هيك بالجقاره. بالجو، جو شنو؟ كان يفتح الجامه مال الطيارة مالته. شوبي قديمه، هو مثل اوتوماتيك. اوتوماتيك. بين ما نزلها هيك، هو نزلها، انا مديت ايدي جوا ال cushion. كان عدت الويل اسبانه. مو هنا أنا بالطيارة. كان اصرخه على عينه بيها. قبل ما تصرخه خطيه عينه. بس فد لحظة. الويل اسبانه جابها جوا ال cushion. ترتيبات وحسب حسابي، راح صاروخ شلون؟ حتى عندي ام الياي من السبع طقات، كل شيء عندي، كل شيء. طب عندكم هم من السبعة؟ اي، لا صارت 6:30 بوقت. كان اصمخه على عينه، داخ هو، كان نزل الطيارة على الجنح. على كيف تاتيت له، برجت له على الستار، العفو، نزلته وين؟ بالشارع. طبقت عليه. قلت خلنا نادي القيادة، شلت الجهاز، صفنت، باوعت تايراته حلوة جديدة، نقشه خشنه، انا يعجبني ابطمش هواي بالطيارة. كان افتحهن، حاولت على طيارتي، طيت التايرات مالاتي، خو ما اعوف قلم بدون تايرات، تبين الشغلة. عندي همين tire spare تعبان، شلته حطيته، يعني بدلت اموري. قل لي ولا اقول لك. لا ماكو شيء. ثانيا خدته، كان نادي على القيادة، قلت له من واحد صقر، كان صاحب الصقر. صقر. قلت له واحد صقر للقياده بسرعه. جاوبني واحد، قلت له شنو تجاوبني انت؟ وين القائد؟ قائد ها اخويا ابو فطوم، قول نبولي شوف. قلت له خصم الحكي من الاخير جبته. كان يقول شنو جبته؟ قلت له المحبس من جاسم، العفو، الطيار نزلته. كان انزل عليه هيك. تلعب محبس؟ جاسم الاسود انقطعت قطه. هسه الطيارة جاسم فهد. جاسم، الطياره. لك عيني هاي سالفه، خلنا اسولف لك. بس وقف، طب لحظه، وقف. باخ لك فاتتها مال هليكوبتر، خسران عمره خساره. وين هذا الولد ابو الشباب؟ طلعت، تعال، عندي سالفة تفيدك. وقف بس، عندي سالفه، وقف.